نخدمو شي مثال بسيط باش نفهمو بيان سور هاد الفقرة. هاد مثال دونك مثلا بيان سور ليكن مثلا R أس 2 زائد نقطة فضاء متجه حقيقي. اوكي، ونضع مثلا أولا نعرف مثلا نغرمز ليها بالدي ديال مثلا 2. شنو كتساوي هذه؟ هي واحد المجموعة ضمن R أس 2، بحيث أن بيان سور هي الإكس و إكغيك كينتميو لR أس 2، حيث أن بيان سور يوجد واحد الكا كينتمي لR، لدينا إكس إكغيك. دونك نمسح هاد النضع حيت باش تقدني بلاصة. اوكي، دونك النضع هادي نحيدها. دونك يعني هادي هي المجموعة اللي وضعت. اوكي، دونك يوجد واحد الكا ينتمي إلى R، بحيث مثلا اثنان شنو نديرو كاف والعكس، يعني إكس إكغيك كتكتب على شكل 2 كا، اولا مثلا غندير لكم غير كا بوان 2 يعني تو سامبلومون كتكتب على شكل 2 كا. متفقين؟ يعني بكل بساطة أن هادشي يكافي أن إكس كيتكتب على شكل 2 كا و إكغيك كيتكتب على شكل 2 كا بكل بساطة. متفقين؟ يعني إكس و إكغيك متساويين في نفس الوقت وكيكونوا بجوجهم زوجيين. اوكي، دونك أعداد زوجية. بيان، دونك هذا هو المعنى، يعني أعداد زوجية ومتساويين في نفس الوقت. هذه هي دي. درت لكم بحال هكا، نعطيكم مثلا شي عناصر كينتميو لدي، مثلا 2 نعم كتنتمي لدي، حيت كان عطيتها واحد دونك كتبقى بيان سور 2 كتنتمي لدي. 3 نعم، 4 نعم، 5 نعم، 1 على 2 نعم، اكسترا. متفقين؟ هي 1 على 2 هي 2 في 1 على 4. متفقين؟ يعني كا في هاد الحالة ناخدو هو 1 على 4 اكسترا. يعني هادو عناصر كتنتمي بيان سور لدي. دونك السؤال ديالي بين أن دي 2 فضاء متجه جزئي ل R أس 2 زائد نقطة. دونك شنو غتستعمل، التعريف ولا الخاصية 1 ولا الخاصية 2؟ غتقول لي التعريف، غنقول لك صعيبة. دونك يعني إلا بغيتي تبين التعريف راه بشي حاجة خاصك تبين زمرة جزئية وتبين فضاء متجه فيه بزاف. اوكي، دونك بقيتي تما. استعمل الخاصية 1، نعم يمكن لك تستعمل الخاصية 1. يمكن لك تستعمل الخاصية 2، نعم يعني، ولكن من الأحسن خصك تفضل أنك تستعمل الخاصية 2. علاش؟ حيت الخاصية 2 فيها شرط واحد، الخاصية 1 فيها شرطين. اوكي، دونك استعمل يعني الخاصية 2 اللي فيها شرط واحد. دونك كيفاش بيان سور غنستعمل بيان سور لكل مثلا الرموز واخا نبدلهم. متفقين؟ لكل زد وزد بريم كينتميو ل R أس 2، بمعنى أن يوجد واحد الإكس و إكس بريم إكغيك و إكغيك بريم كينتميو ل R، بحيث أن زد كتكتب على شكل إكس إكغيك و زد بريم كتكتب على شكل إكس بريم إكغيك بريم بكل بساطة. متفقين؟ هذا هو المعنى بيان سور فاش كنقول لك زد و زد بريم كينتميو ل R أس 2 عفوا هنا، اولا بيان سور غناخدهم غير دي 2. متفقين؟ حنا ما بغيناش في R أس 2 كاملة، مي حنا دي 2. متفقين؟ يعني دي 2 ضمن إكس إكغيك. متفقين؟ يعني يوجد هادو، حيث أنا بيان سور زد كيتكتب على شكل إكس إكغيك و زد بريم كيتكتب على شكل إكس بريم إكغيك بريم. وي ولا نو؟ بيان. دونك شوف معايا درت لكم لكل، يعني هنا إكس و إكغيك عوضتهم بالزد و زد بريم. دونك دابا غناخد لكل واحد الفا وبيتا من R، يعني جوج ديال لي سكالير اولا جوج ديال المعاملات غير من R. دونك شنو خصني نبين؟ الهدف ديالي خصني نبين بان الفا زد زائد بيتا زد بريم كتنتمي لكوا اف في هاد الحاله هي دي 2. اف في هاد الحاله هي دي 2. اوكي، دونك في الاخير غنعطيكم السميه شنو كتسمى. بيان، دونك شوف معايا مزيان. دونك شنو كيفاش غنستعملو هادشي؟ بسيط. دونك فاش كنقول بيان سور زد و زد بريم كينتميو لدي 2، يعني شنو كيستنتج اولا شنو كنستلزم هادشي؟ انه يوجد واحد الكا و كا بريم كينتميو ل R
بحيث ان زد كيساوي تو سامبلومون 2 ك و زد بريم كتكتب على شكل مثلا 2 ك بريم هذا هو المعنى. متفقين؟ بيان سور زد بريم راه هو بيان سور تو سامبلومون هذا هو المعنى. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان فاش كنقول الفا زد بليس بيتا زد بريم، دونك الفا زد بليس بيتا زد بريم. دونك عاودوا لي زد و زد بريم بالعدد ديالهم، يعني تو سامبلومون الفا اكس ايكغيك هنا بوان نتوس بوان هنا درتوها ولا ما درتوش ماشي مشكل، زائد بيتا اكس بريم ايكغيك بريم ونديرو بوان باش تبان لكم. يعني متفقين؟ يعني لوا اكسترن او لا لوا دو كومبوزيسيون اكسترن، يعني قانون التركيب الخارجي. متفقين؟ دونك هادي شنو كتساوي؟ يعني بيان سور هي الفا اكس الفا ايكغيك زائد كوا بيتا اكس بريم بيتا ايكغيك بريم. وبيان سور فاش كيكون عندنا جوج ديال فيكتور لي كومبوزونط كنجمعهم. اوكي، يعني تعطيني الفا اكس زائد بيتا اكس بريم وعطيني هنا الفا ايكغيك زائد بيتا ايكغيك بريم. دونك لاحظوا معايا مزيان شنو قلت لكم هنا باش يكونوا ينتميو زد و زد بريم كينتميو لدي اثنان شنو كيحقوا لي؟ ان زد كتكتب على شكل دوكا و زد بريم كتكتب على شكل دوكا بريم. متفقين؟ بيان دونك يعني شنو غادي نستنتج؟ ان تو سامبلومون اكس كتساوي دوكا، يعني هاد الجوج هادو كيعطيوني بان اكس هادي بوحدها هادي بيان سور هي اكس ايكغيك، يعني اكس كتساوي دوكا و ايكغيك شنو كتساوي؟ دوكا بريم او لا حتى هي دوكا و اكس وهادي بيان سور راه هو اكس بريم ايكغيك بريم. متفقين؟ بيان دونك يعني اكس بريم كتساوي دوكا بريم ايكغيك بريم كتساوي دوكا بريم. دونك يعني اكس بريم كتساوي دوكا بريم ايكغيك بريم كتساوي دوكا بريم. دونك يعني هادشي شنو غيعطيني من هادشي كامل؟ شنو غندير؟ غنعوض تو سامبلومون اكس بهادشي و ايكغيك بهادشي و اكس بريم و ايكغيك بريم بيان سور بهادشي. بيان دونك يعني تعطيني الفا دوكا بيان سور نكتبها لكم مباشرة، نعطيك بيان سور دو الفا ك. متفقين؟ زائد اكس بريم هي دوكا بريم، يعني دو بيتا ك بريم. متفقين؟ بيان سور شنو هنا؟ الفا هي ايكغيك شنو كتساوي دوكا، يعني هنا دو الفا ك زائد ايكغيك بريم شنو كتساوي دوكا بريم، يعني دو بيتا ك بريم. متفقين؟ هادشي راه بسيط بزاف، راه كتبقى غير كتحسب. وهادشي شنو كيساوي؟ غتعامل مثلا هنا باثنان غتبقى لك الفا ك زائد بيتا ك بريم. متفقين؟ وبيان سور هنا شنو غتعطيني؟ بيان سور اثنان عامل لي الفا ك زائد بيتا ك بريم. دونك هذا غادي هذا مثلا نوضعو هو كسكوند، يعني كتكتب على شكل دو كسكوند متفقين؟ هذا العدد كامل عطيته هو كسكوند، حيت كسكوند كينتمي الى ار، يعني هذا الشيء كينتمي الى ار دونك نعتبروه كسكوند، وهذا بيان سور راه كينتمي لدي اثنان. صي دونك يعني لقيتي بان هذا العدد هذا كيتكتب على شكل دو في كسكوند، يعني باش يكون بيان سور اكس ايكغيك كينتمي لهذا الشيء كيفاش كيتكتب على شكل دوكا، يعني دو كسكوند وهذا الكا بيان سور ينتمي الى ار، يعني يوجد ك. دونك لو وجدنا واحد كسكوند بحال بيان سور هذا الشيء هذا كيتكتب على شكل دو كسكوند ومنه فان دي اثنان بيان سور هذا الشيء كينتمي لدي اثنان وبالتالي دي اثنان شنو غنستنتجوا؟ انه فضاء متجه جزئي. دونك وبالتالي صح نبين ان وراه بيان سور راه بينا هو هذا، وبالتالي يعني اخر جمله غتكتبوا هذه دي اثنان فضاء متجه جزئي. متفقين؟ بيان دونك نمسح ونحاول نعمم هادشي اون جينيرال. انا بيان سور ار اثنان بليس بوان عطيتكم بان فضاء متجه، هنا نعطيك يعني فضاء متجه غنقول لكم ان فضاء متجه كيف ما كان غنرمز ليه ب او بصفه عامه. متفقين؟